وعلاش الطفلة اللي ماش مربيه وخارجه طريق تتزوج بالخف، والطفله اللي مربيه ديرلها الكاطو؟ وعلاش؟ parce que نتوما كي تشوفوا وحده ماشي مربيه تقولوا ربي يسترها، يعطيها برنص ستر باش تنستر. بصح الطفلة اللي ماشي مربيه تقولوا ليها بلي ربي يخليها لوالديها. شو شحال مربيه، ربي يخليها لوالديها. على بيها برنا، على بيها برنا. عرفوا واش تدعوا كي تشوفوا وحده خارجه طريق قولوا ربي يهديها تحبس. كي تشوفوا وحده مربيه قولوا ربي يعطيها برنص ستر وتتزوج في اقرب الاجال. ماذا بكم مر العيد، سمانه مر العيد، ماذا بكم. ربي يصبرني. تلاقيت مع 3 حبابات في 3 مزوجات قاعدين نقصروا. سقسيتهم قلت لهم وقتاش dernière fois قلت لرجالكم نحبك bébé ولا نحبك حبيبي؟ قالوا لي والله ما نشفاو. قلت لهم واش رايكم تبعتوا لهم دوكا message تقول لهم راجلي الحبيب نحبك. بعتوا لهم بصح à condition la réponse تقراوها à haute voix. عاودوا répond او لهم. الاول قالها اي سلامات، واشنو واش كاين، ضربتي معايا المواقف ولا واش تسحقي؟ ال deuxième قالها اي الا تحقي دراهم انا ما عنديش، ما كان لا ترمي لي راشي، يلاه جيبي لي من الاخر. troisième مسكين قالها عفوا شكون معايا؟ تلفت له كاع مسكين مش كاع انايا. ربي يصبرني. قالك ما يخلق من الشبه 40، يسمى كاين 39 بنادم يشبه لي. يا ويلكم تكونوا عايشين la belle vie وما قلتوليش ليا انا، ومخليني نتمرمت في هذه الدنيا. نوكل عليكم ربي واحد واحد يا وجه الشر. على بالي بلي 39 واحد راه، واحد في المالديف، واحد في دبي، واحد راهو في وين، على بالي بلي راهم اكثر من حالتي. سمحولي 39 pardon. جيبوا طابوري وروحوا ساموني على هاد الحياة الشابة. ربي يصبرني. ما تنخلعوش. المرأة إذا راجلها عاود عليها الزواج، المرأة إذا راجلها عاود عليها الزواج تطلب منه الطلاق، تقول له طلقني طلقني، تطلق منه تروح تزوج مع واحد مزوج. ربي يصبرني.